نصايح ذهبية لو خدت بيهم إن شاء الله هتقفل الامتحان. أول حاجة، أول ما تستلم الورقة سمي الله وابدأ بص على الأسئلة كلها من أولها لآخرها واقرأها قراءة بسيطة وسريعة كده أهو، علشان بعد كده عقلك الباطني هيبدأ يجهز لك الإجابات لكل الأسئلة اللي أنت قرأتها دي. أول ما تبدأ تحل ابدأ بالأسئلة السهلة اللي أنت عارف إجابتها وواثق منها 100%، ولو قابلك سؤال صعب حاول ما تضيعش وقت قدامه، حاول تحدد جنبه كده اهو بالقلم الرصاص شرطة بسيطة عشان ترجع له بعد ما تخلص حل الأسئلة السهلة. خلاص رجعت للسؤال الصعب عمال بتفكر فيه، حاسس انك مش قادر تجيب الإجابة بتاعته كاملة زي ما كنت حافظها. في الحتة دي هتبدأ بقى تشتغل على ذكائك، انك مش هتكتب بالطريقة اللي حفظت بيها بس هتكتب بالطريقة اللي انت فهمت بيها. هنا هتحاول توظف اللغة العربية بتاعتك انك تعبر عن فهمك بطريقة سهلة وبسيطة. مثلا لو نسيت تعريف التنمية المستدامة يا ترى هو ايه؟ تفتكر نحلها ازاي ديت؟ بسيطة جدا، مش لازم اقعد افكر في الإجابة النموذجية اللي انا كنت حافظها علشان اكتبها، لا شغل مخك شوية، اكتبها بطريقة فهمك، عبر عنها بطريقتك. زي مثلا انا فهمت ان هي ان احنا لازم نوفر الموارد اللي احنا بنستخدمها، ما نخلصهاش على طول عشان تفضل موجودة لينا وللأجيال اللي جاية بعدينا لعيالنا وأولادنا وأحفادنا وهكذا. فاهم؟ عبر عن كل شيء انت فاهمه بطريقتك. حاول كمان تكون منظم في الورقة كويس جدا، لأن المصحح أول ما بيبص على الورقة بياخد عن صاحبها انطباع على طول. لو الورقة ديت أو أول صفحة في الامتحان خطك فيها حلو، منظمة، مرقم كل شيء وعامل علامات وراسم خرايط بسيطة كده وأشكال جميلة، ده بيخلي المصحح يعرف إنك أنت شخص يفتح النفس إن هو يكمل باقي تصحيح. وبكده حتى لو أنت مثلا عندك غلطات أو بتاع صدقني هيتعاطف معاك وهيحب إن هو يكسبك درجة بسبب إن أسلوبك حلو وطريقتك في تنظيم الورقة كويسة جدا. جه على بالك إجابة السؤال دوت بس هي الإجابة كبيرة شوية وطويلة، وأنا لو كتبتها بسرعة خط هيطلع وحش جدا وهيبقى منعكش، أعمل إيه بقى؟ أجي كده في ظهر الورقة وأقوم راسم خريطة ذهنية لنفسي، يعني مثلا مسودة صغيرة كده أهو في ظهر الورقة بالقلم الرصاص، واكتب فيها كل اللي جه على ذاكرتي ومخي بسرعة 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 بسرعة. بعد كده أقعد أقرأه بالراحة وأشوف أنا كتبت كله صح ولا لأ، ولو كتبت كله صح أبدأ بقى أخده بشكل منظم إن أنا أنقله في الورقة في الإجابة بتاعتي. وإن شاء الله لو مشيت على النصايح دي أضمن لك إنك تقفل الامتحان بإذن الله. ربنا يوفقكم جميعا ومعاكم يا رب.